اليوم راح تشوفوا معايا كيفاه قضيت أول رحلة ترانزيت في حياتي، وكانت في مطار جدة واستغرقت 4 ساعات. راح نديروا مع بعضنا جولة في مطار جدة. أول حاجة تلفت الانتباه كي ندخلوا مطار جدة هي l'aquarium هذه اللي راكم تشوفوا فيها، واللي تعد صراحة واحد من أكبر les aquariums الموجودين في العالم. ودرك خليونا نرجعوا بالزمن للوراء وشوفوا 4 ساعات كيفاه قضيتها، ولا كيفاه تحب تقضيها انت ثاني اذا كنت هنا في مطار جدة. معايا المطار. المسافرين على متن رحلة طيران ناس XY 0633 إلى طاشقند، الرجاء التوجه فورا إلى البوابة رقم A43 A وشكرا. Ladies and gentlemen, this is the Bon، نديرو جولة في المحلات تاعهم، نشوفوا واش العطور والهدايا اللي كاينين. جولة خفيفة هكذا، وحنا في نفس الوقت نستناو طائرة باه نروحو كوالالمبور. يلا ونبداو بالشوكولا. غوديفا كيما هذه دير 64 ريال. هاي الحجم الكبير شحال يدير؟ 119. وش يقول لك هنا؟ اطلق العنان لحبك في جدة. صراحة les prix تبان غالية شوي. مثلا هذه 84، ديما نضربوها في 6، جويه 6 تاع جويه 500,000. حضرات السادة المسافرين، هذا هو النداء الأخير لضيوفنا الكرام المسافرين على متن رحلة طيران ناس XY حاجة chic. En tout cas ما ننصحكمش تشريو من المطار parce que الحالة غالية. الرجاء التوجه فورا هذه 249 ريال. Ladies and gentlemen, this is the انا ال côté هذا كامل تاع الشوكولا، وكاين ليه côté تاع العطور. هاي نيتيلا. زعما كون نحوسو تراه نلقاو المرجان ولا ما نلقاوهاش. مادام لقينا نيتيلا نشوفو ترى بالك نلقاو المرجان. هذه الفيريرو خاوتي، ها كل انواعها. نروحو للعطور، ال côté تاع العطور. خلينا نبداو بأول عطر اللي هو برادا. A43 برادا. وشكرا. Ladies and gentlemen, this is a boarding announcement. Côté تاع العطور ثاني فيه بزاف خلاص ماركات عالمية، وتقدر تيستي عادي خلاص. خلي دوك نتستيو كش ما نلقاو كذا ماركة تعجبنا نتستيو. Aquarium artificiel هي المرجان تاع القالة. كيما راكم تشوفوا الدعوة راهي ناشطة وزاهية ما شاء الله. هيا تراه نكملو نشوفو بلاصة أخرى. والآن مع معشوقة الجماهير فيرزاتشي، وبحذاها البوس. البوس يلا هنايا نحاولو نجربو كاش وحدة. هاي كاين الإيغو بوس، كاين اسمع تراه نجربو هذه تستيو. اوه ريحة ما شاء الله، تحس ب l'original بعد، تحس زوج رشات من عند عندك البوس، ثلاثة كتر خيرهم. ثاني واش عندنا؟ نشوفو les prix تاعها. كيما هذه دير 650 ريال، ديما اضربو في 6، معناها 6 في 6، هذه دير 3,600,000. نعم، هاي الصغيرة قريب 400، معناها 2,400,000. هنايا يشويو كيف جماعة. نشوفو ترى أغلى وحدة، أغلى وحدة هي 650. ها كيما ها 650 converti. واش رايكم؟ تستاهل يعني تصرف عليها 650 ريال؟ ما نعرف. ها دوكا رانا في ال côté تاع les souvenirs، نشوفوا واش عندهم التراث السعودي. السعودية عربية. وكاين هذا ال magnet هذا يديروا هذا. كاين بزاف حوايج، بصح ما ننصحكمش برك ما تشريوش من هنا. اللي يحب حاجة اقتصادية، حاجة مليحة واقتصادية، bien sûr ما يشريش من المطار، إلا إذا كان مروح نساء مثلا باش يشري ال magnétique ولا معليش، كي تتحتم نشري normal. يا ولا ولا. هي ودرك تشوفوا معايا الأسطول الجوي السعودي، ها الطائرات السعودية ال SV. ندير لكم شوية zoom. الطائرات السعودية. وهذا اللي رانا فيه هنايا، هذا اللي بال orange هو ممر السعادة. بعد ان شاء الله نحاولوا نصوروه على المطار واش كاين. تشوفوا لهيه كاين ثاني طائرات بزاف، هادو تقريبا كامل الطائرات السعودية. هاي الأجواء، هاي الطائرة. حقيقة والله ضخمة، صح. المونتاج ضخم، سخانة راهي سخانة كبيرة. هاي الجناح. هاي مقدمة الطائرة السعودية. وانا نصور لكم مباشرة وجابونا بيتزا سخونة. هاي ليك، هاي بيتزا سخونة، هاي ليك سخونة خلاص، الوجبة الخطيرة. تأمن كان في خاطري تفاح والله العظيم. زادوا عطاونا التفاح، جيت تفاح مع البيتزا essentiel باهية surtout سخونة. والله هاي الخطوط السعودية لحد الآن 10 على 10.